السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بغينا نسولوك دابا، حنا دابا في الجوطيه، بغينا نسولوك دابا الخوذه، دابا الخوذه اللي المهم اللي كيديو دابا الناس دابا، المهم اللي فيها شوية ديال الرواج. اولا السلام عليكم، التحية لجميع المتتبعين. اش الاستاذ ديال الخرده دابا، اش نقول لك، الخرده على حد تنقطع، الشوط تنقطع، هي موجودة ولكن موجود déchet. الملاح راه، الملاح راه ما كاينش السي جعفر، déchet موجود، حاجة première، حاجة qualité قليله وكاينه ولكن غالية الثمن. دابا المعامل الكرامة مبلع، اللي هنا، اللي في تطوان، اللي في الناظور، في طنجه وفي الناظور، كلشي مبلع. دابا غير اللي كيجيبوا الناس الخارج هذيك اللقطات وصافي. الخرده دارت القرون والناس هنا الروافه ما كيعرفوش القيمة ديالها حقيقه. كان ماشي ما كنعممش، ولكن الحقيقة هي هذه. الناس ما كتعرف، كيقول لك تهضر معاك يقول لك مشي نشري جديد. نمشي نشري جديد. مشي نشري جديد، ولكن تشري جديد، تشري وحده occasion احسن ما شريتي اربعة جديد. اربعة جديد المغرب ديال السواقي راه كتعرف غتصبنوا هي كي صحيح، غادي يمشي نيشان. إيه، يبدل ال couleur ويعوج القمومه ويتقطع بوحده. لا اله الا الله محمد، والله تيتقطع لك قبل ما تلبسو. داكشي اللي فهمتي ولا؟ الخرده حاجة ديال مليليه ولا حاجة ديال اوروبا احسن من ديال اول حاجة اوروبا، الحاجة الماركة راه غالية خويا. هذاك الشيء. الصراحه واخا ال déchet ديالها وكيشريوها الناس كيلبسوها، غير الصراحة هي اللي كاين. الناس القدرة الشرائية ضعيفة سي، الناس راه اللي حسن مطرطقين مقورين، فهمتي ولا؟ انا ما هاد الدخول المدرسة مثلا ما سالاش التحضير، عطاو له 20 كتاب والثانية 30، اللي عنده 4 3 دراهم كيف؟ الله يحسن العون على كل حال. احسن عاون. الخرده غالية ولكن كاين الناس ال client اللي كيعجبهم الخرده. ال client وصافي. لا، كاين client اللي كيعجبو الخرده وكتعجبو حاجة qualité، حاجة مزيانه، وخا الثمن ما كتشطرش، يجيب له غير المليح. جيب المليح وصافي. ولكن كاين الناس الطبقة الاخرى، لا اله الا الله محمد رسول الله. تصور انت الدراري déchet كيطيح ب 7 دراهم، déchet حاجة ميته. يوم شحال غتباع؟ ب 1000 فرانك، تقول 1000 فرانك تيقول لك لا، غالية بزاف، ولا يدير شي تاوي. الصراحة كيعجب لهم هذاك الشيء، حيت هذاك الشيء ديال ما بقاش هذاك الشيء لا عقلت، هذاك الشيء ديال درهم، 2 درهم، 3 درهم. هذاك الشيء مشى مع كورونا سي جعفر. الناس كانوا قبل كورونا، كانوا الناس الكيران كيصبحوا هنا السبت والحد، هنا الناس الداخل ما كان غير عمر عمر وزيد. الناس ذواقه حقيقه، الداخليه، الناس الداخلية ذواقه، الناس اللي كيعرفوا قيمة الحاجة وما تشطرش مع كيجيو هنا. دابا في الصيف كتكون حركة موجوده، علاش؟ كيكونوا الناس الداخليين هنا، والناس الداخليين كيعرفوا القيمة الحاجة بكل صدق. هنا ما كيعرفوش الحاجة القيمه، فهمت ولا؟ ما كيعرفوا حاجه، يجيب لك واحد شي حاجة كبيرة وهي ما كتسوى حاجه، تبرد على الحمار، كيقول لك ها انا شريتها بثمن كبير وشريتها ب2 دراهم. ملي تقول واحد القيمة ديال واحد الحاجة صغيرة 20 درهم ولا 30 درهم، كاين شي ناس كيزبلوا في الحاجه، كيقول لك شنو كدير، راه كتبيع الغلا هنايا، فهمتي ولا؟ كيقول لك كتبيع الغلا. ولكن شوف، الخرده ما كيعرفوها غير الناس الداخل، الناس اللي قاريين، الناس اللي واعيين، فهمتي ولا؟ الخرده عندها مواليها، فهمتي؟ عندها مواليها اللي كيعجبهم الحاجة زينة كيشريوها اخويا. دابا كلشي، دابا الناس الوفاء كانت مليله محلوله، كان خبر، كان الناس الخارج كان كيجيبوا الطوموبيلات، فرقونات، كيجيبوا كيحطوا، كيف، فهمتي ولا؟ امي كيمشيو الناس هادو كيبيعوا في السواق، الخير هذا كياكل مع هذا. كان الخير موجود. هذا ما كيجي لك في الطيارة كيجي لك 5 كيلو. داكشي اللي الطيارة والله ما كيجي، والله لا، والله ما يجيبها لك transport، يجيب لك transport غير في اسبانيا 25 اورو، في الهيب بلجيك شوية رخيصه، فهمتي ولا؟ 20 اورو، 15 اورو. ولكن كتشوف انت لان هاد السلعة كتوصل، شحال غيشريها هذيك السيد وشحال غيبيعها هو؟ ال transport ديالها اكثر من الشرا ديالها، سمعتيها؟ ال transport ديالها اكثر من الشرا ديالها. ودابا اللي في اوروبا راه كيقول لك كيطلع، ما بقاتش حتى حاجة كتطلع، كلشي كيتجمع كيتشرى. لا، دابا كلشي كيتشرى. ملي يدخل مارويكوس n'a pas كلشي ما ماشي تبغى مارويكو افريكانو. تشوف، لا، والمغرب كيجي قليل، فهمتي ولا؟ فين افريقيا وفين اهل الخرده؟ هذا كينوضوا، والله الا كيعاودوا لي عليها كينوضوا مع الفجر الا صبتي شي حاجة. فهمتي ولا لا؟ لحقتي يعني معاهم شي حاجه، يدير شي تاويل الخير اخويا. ان شاء الله. الخرده والله ما تخرجك. خويا دابا ما بقاتش كيف الاول. والله لا خرجتك، الا ما كنتيش حريف والله ما تخرجك، والله ما تعرف كيف تبيع، والله لا تخرج. ودابا هي الكرامه. دابا المتابعين، المهم ديال محمد كيقول لكم هذاك الشيء ديال الدرهم وجوج درهم هذا ما بقاش. لا والو، او كيعرفوني النقابه معروف، كاين الغلاء وكاين الجوده. كاين الجوده. كاين الغلاء كاين الجوده. انا مع تا انا والله خلصت من كاملين، والله الا ما مدوري الحركه، والله ينعل والدي الا دار شي واحد شي ريال ما هادشي. اقسم لك يمين البركه الله، الحمد لله، الصحه، واكلين شاربين بخير، وعندنا القبول مع الناس. هادشي اللي كلام في اي الاسواق، في زغنغه، في العروي، في زغنغه، في الشوطيه، في سلوان تويم، الحمد لله الحمد لله عندنا القبول مع الناس، وهذا هو بفضل، فهمتي ولا؟ هذه هي البركه. اما الفلوس كتمشي وكتجي اخويا. حنا والله لا ما كرهناش نشريو الرخام ونبيعو الرخام، فهمتي ولا؟ دابا المشكل انت تشري بواحد الثمن كدي 5 دراهم 1000 فرنك الحاجه، وشنو هاد الشيء اخويا؟ وراه ما كتبيعش كلشي، فهمتي ولا؟ في الاخر كتبيع ب 1000 فرنك، كتبيع ب 5 دراهم. والله يدير شي تاويل الخير وصافي اخويا جعفر. ان شاء الله. والله نطلبوا من الله ينزل علينا الغيث، فهمتي ولا؟ هذا هو المهم، راه الا ما كانش الغيث راه ما كان لا والو، فهمتي ولا؟ راه ان شاء الله. شكرا لجميع المتتبعين ديال الأستاذ جعفر. تحياتي لك. السلام.